من كربلاء اسمع صوت مظلوم الحسين، قالوا له انت تموت ويخبر الدين. قال لهم احمل سيف ضدكم يا ظلام، واقبل اموت اليوم ويعيش الاسلام. قالوا له هد السيف وارضى بحكمنا، قول النعم يا حسين عزك تضمنا. قال لهم اسكت لا يا اهل الرذيله، عزكم يخلي الروح تصبح ذليله. قالوا له احنا جيوش نتعدى الالاف، وقت الحرب نوليك من عندنا ما تخاف. قال لهم انا حسين والظهر عباس، انا ابن ابو الحملات المهزم الناس. من يجبل العباس كلها التلاشه، كا غيره ياهو يصير ساكن عطاشه. لان غيرة العباس ما منها غيره، من تنعد الفرسان ينعد عشيره.